حبيبي علاوي الذهب، ألف مبروك بمناسبة وصول قناتك إلى 100,000 مشترك. أتمنى لك إن شاء الله الموفقية والنجاح الدائم، وإن شاء الله يوم المليون مشترك. تحياتي لك والمتابعينك، أخوك داود المهاجر. علي مراد، ألف مبروك دخولك 100,000 واستلام درع اليوتيوب، وإن شاء الله منها المليون. تستاهل يا مبدع. تحياتي لك والمتابعينك. علي مراد 100,000 مشترك، جاي يشوفونه حبايبي. ها اها، طلع 100,000 مشترك بعد. هذا علي مراد، خذوا focus شيء الخام. هاي حبايبي هنا صورة القناة حقيقة جاي يشوفوها، راح اقرب لكم عليها. علي مراد 100,000 مشترك. يلا ابو سمرة، 1 2 3 بلش، روح حتى يمطك تجيبه جيبه. وجت ويانا جبناها، وجت ويانا جبناها. هسه حبايبي اجى المندوب علي مراد راح يستلم الدرع. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك عيني؟ شو اخبارك؟ احسن. معروفين احنا. على على على. سلام. يا الله يا الله يا الله، علي مراد يا الله. هو هذا هو، انا اسمه علي مراد. قال هو هذا الريله خالد. سالوسة علي مراد. سلام الله. قال جاء لا طنح على بوسه. هاي هاي. السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين. اليوم طبعا احلى يوم بحياتي وبحياة الكادر كله. اليوم وصول درع اليوتيوب، نفس ما حكيت ببداية الاحتفالية، كنت انا نايم وجانا اتصال من مندوب الشركة، علي مراد نعم وصل لك درع اليوتيوب. هذا كله بفضل رب العالمين ثم بفضلكم، لو مو انتم درع اليوتيوب ما يوصلنا، ولو مو انتم تعبكم ويانا ومتابعينا موقفين ويانا كان هسه ما طبينا 100,000 مشترك. الحمد لله والشكر. سيف، شو تحب تقول للمتابعين بمناسبة وصول درع اليوتيوب؟ اول شيء علاوي الف مبروك بوصول. الله يبارك فيك، الله يبارك. ان شاء الله المليون. الله يسلمك. طبعا حبايب احنا والله ما نعرف شلون نشكركم، والكادر كله يشكركم. انا باسم الكادر يعني اشكركم واشكر يعني تعبكم ويانا، يعني لما دعمتونا ولما كنا بال 100,000، بال 100,000 لما كنا بال 60,000 ولحد ما صعد. حبايبي طبعا اني هواي متابعين حاكوني وقالوا لي علاوي، اول ما طبيت 100,000 حاكوني قالوا لي علاوي شو وقت تسوي الاحتفالية؟ شو وقت يوصل الدرع؟ قلت لهم انا ما اسوي الاحتفالية بال 100,000 الا يوصل الدرع على مود تصير احتفالية كلش حلوة ومرتبة. سحبوا هذا قدامكم الدرع، خلينا نجي يم الكاميرا على مود نشوفكم، يعني لازم تشوفوه من قريب. يلا ابو سمرة، 1 2 3 بلش، روح حتى يمطك تجيبه جيبه. وجت ويانا جبناها، وجت ويانا جبناها، وجت ويانا جبناها. خلي الناس تسمع. دقيقة، دقيقة خلينا نسولف دقيقة. يا ابو سمرة تعال تعال اوقف، ارجع احكي وياك. تعال تعال تعال، المتابعين سألونا عليك، تعال. متابعين سألونا عليك قالوا له ابو سمرة صار له وين ما طالع وياك، وين هالغيبة؟ انا الصراحة قلت لهم اتزوج. لا عمي وين اتزوج؟ الله يبعدنا. والله شوف انا ما اتزوج وابد ما اتزوج، بس شنو انا تدرون بيا شغل. شغل. وهاي. جاي يشتغل صار له وين ما طالع ويانا المشاهد. اي والله صدق شغل، بعدين راجعكم راجعه قوية تو. اخذ مرادك. بوس الدرع، بوسه، بوس الدرع، بوس الدرع. هذا الشباب الدرع. يلا اعطيهم الدرع. شافوه شافوه بعد. هذا الدرع. ابوسه بس ابوسه. طير طير الولد. ازرق حمودي. تعال هنا قدام الكاميرا. يلا بوس الدرع. بوس، مو كلها قامت تبوس الدرع. شكرا للمتابعين. لا اعطينا مرادنا، انا خلينا اخذت نسمع، مرادي. خلينا نسمع. شو تحب تقول للمتابعين بمناسبة وصول درع اليوتيوب؟ اول شيء السلام عليكم شباب، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وان شاء الله مرتاحين شباب. هذا الدرع لو مو انتم بفضلكم بفضل متابعتكم وهاي ما يوصلنا. الحمد لله والشكر، 200,000 مشترك ودرع اليوتيوب. وينكم؟ ناهي طل مايك لنا، هاك ناهي عيني. هاك الدرع. عيني، شو تحب السلام. تقول للمتابعين بمناسبة وصول درع اليوتيوب؟ بالبداية السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. طبعا شباب لو ما انتم بفضلكم ما يوصلنا الدرع ولا نوصل لهذا المستوى، كله بفضلكم ثم فضل رب العالمين، واشكركم من كل قلبي. والله يا والله حبايبي، يعني انا من اتصل علي المندوب فرحة كلش كبيرة. وين زيودي؟ تشكر من المتابعين كل الكادر. اول شيء السلام عليكم شباب، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. نشكركم على 100,000 متابع، وان شاء الله حبيبي علاوي للمليون. مبروك على 100,000 متابع. الله يسلمك. هسه حبايبي ايش راح نسوي احنا؟ راح نبلش نقطع الكيكه. الكيكه طبعا عليها سويناها صورة القناه، سيد مهند اشتغل، هو هذا شغله. هذا شغله كيكة علي مراد 100,000 مشترك، الصورة مال القناة عليه. الو، انا اريد ادارة الفيديوهات. شنو؟ اريد ادارة الفيديوهات. انا I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can خلي يشترك بالقناة ويفعل الجرس وحسابه مال انستغرام بالوصف. واحب اذكركم شغله واحدة، سيف مهند وناهي، وانا ادور على لا، ناهي وياي بالكادر عندهم قنوات، سيف جاي ينزل بقناته فلوقات وناهي جاي ينزل بقناته افلام قصيرة، قنواتهم بالوصف. بس اريدكم تشتركون بالقناة، اول ما تطب على الوصف تلقى مكتوب قناة ناهي العراقي وحاط لك الرابط، قناة سيف مهند وحاط لك الرابط. اريدكم توصلون فد كل واحد 10,000. هسه انت حاليا ايش قد كم مشترك؟ 4000. 4000 مشترك، وسيف؟ اني 1120. 1120 ل 10,000. حبايبي وقفتكم وياهم ويعني والله ما اعرف شلون اشكركم، وكل شيء اقوله قليل بحقكم على هاي المناسبة مال الدرع. بس ايش تحب تقول الدرع؟ يا الدرع. ايه. ابى اولعك بحقد بس بداخله اتمناك. يعني تريد تبوقه مني؟ انا شوف. يلا كلمة اخيرة للمتابعين. حبايبي ان شاء الله تونستوا بالحفله. ولايكاتكم واشتراكاتكم. واشتراكاتكم، ما ننسى فضلكم طول حياتنا. ما ننسى فضلكم طول عمرنا، اللي صعدنا واللي نزلنا، ها حبايبي ما ننسى فضلكم. وان شاء الله يوم هذا من برا درع المليون، درع المليون. يصير اخوه بصفة ان شاء الله، ان شاء الله ما طول متابعين ويانا. درع المليون مسوي بقاعه والمتابعين كلها معزومه. قاعة وتمن وقيمه. اي شيء تبي. يلا حبايبي، bye bye.